نظمت مدرسة التجارة المتقدمة بالغردقة مبادرة بعنوان التسامح ونبذ العنف في إطار مسابقة دور المكاتب التنفيذية على مستوى المديرية، حيث عرض الطلاب مجموعة من الأعمال الفنية والعروض المسرحية التي تهدف إلى ترسيخ قيم التسامح ونبذ العنف. كما ألقى الضيوف بعض الدروس والأمثلة الدينية التي ترسخ الهدف المنشود من المبادرة. نتابع مزيد من التفاصيل مع إيميل إدوارد. مهم جدا أن نخرج بالدعوة إلى التسامح ونبذ العنف. مهم أن نخرج منها من المساجد والكنائس إلى الأماكن العامة وإلى اجتماعات الناس، حيث ممكن مدارس، ممكن مستشفيات، ممكن في أي مكان، في أي مجال، في قاعات، في مؤتمرات، في ندوات. لابد وأن نبين للناس قيمة التسامح ونبذ العنف وخطورة العنف على المجتمعات المصرية وغير المصرية، المسلمة وغير المسلمة. مهم جدا ان احنا نبين سماحة الاسلام وسماحة الديانة المسيحية حول يعني في كل المجالات وفي كل الاماكن، منها على رأسها المدارس التعليمية. النشء والشباب بتاعنا لازم يعرف ايه معنى التسامح، ايه قيمة التسامح، ان انا اكون متسامح مع الاخر. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لا يغيب علينا ان كانت رسالته وبعثته كلها انما بعثت بالحنيفية السمحة، حتى يبين للناس ان الاسلام ليس به عنف، لا اكراه ولا افراط ولا تفريط. مهم جدا ان الناس كلها تعرف ان الاسلام يعني دين الرحمة، دين التسامح، دين العفو، دين الصفح. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اتكلمنا عن التسامح ونبذ العنف من منظور تاريخي. قلنا كده رجعنا لغاية 100 سنة قبل كده، اتكلمنا عن الإمام محمد عبده، كيف كان متسامحا، كيف كان وطنيا، كيف كان ينبذ العنف ويطارد ويهاجم الاستعمار البريطاني بتكوين الحزب الوطني الذي ضم كل المصريين. ليس كان عنده مانع أن أيضا الأجانب الموجودين في مصر على أن يخضعوا للضريبة المصرية ويخضعوا للقوانين المصرية. تسامح مع الكل، تسامح لأجل مصر، تسامح عشان خاطر ولادنا بتوع المدارس اللي النهاردة كانوا مبسوطين جدا. كان الموضوع ده مهم جدا ليهم عشان يعرفوا ان احنا بنحب مصر، ان احنا بنحب بعض، ان احنا متسامحين، مسلمين ومسيحيين. احنا كل هدفنا، كل املنا تكون مصر قوية، مصر غنية، مصر قوية بولادها. كل سنة وانتم طيبين، وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. كانت ندوة جمعت بين فقرات كلها تتحدث عن التسامح ونبذ العنف، ويعني تحت شعار فني وافتخر، يعني التجارة المتقدمة مدرسة فنية. فكان النهاردة بجد يوم رائع. يعني نبذ العنف يأتي من فكر الطالب منذ الصغر، تقويم الذاتي للطالب والاعتناء بعقليته، وايه الحاجات المدخلات له عشان تبقى المخرجات كويسة، ما يبقاش فيه عنف. مش يعني مش بالندوات والمبادرات فقط، منذ الصغر، من البيت، من المدرسة، من الحضانة. إذا اعتنينا بفكر الطالب وعقليته واحترمناها،
هنلاقي نتائج ونواتج تعليمية رائعة. أهمية المبادرة وهو إن الإنسان يعرف إنه جواه طاقة سلبية بتسمى العنف. كل واحد فينا مخلوق وعنده انفعالات، وخاصة كمان إحنا بنتكلم عن مدرسة التجارة المتقدمة وهم في فترة المراهقة. فترة المراهقة دي هي الفترة اللي بيزداد فيها الانفعال، وبالتالي بيبدأ بقى الشعور بالطاقة السلبية تبقى موجودة. فإحنا عايزين، وكانت هدف المبادرة النهاردة، إزاي نتخلى عن سلوك العنف، عن الطاقة السلبية اللي موجودة جوانا، ونحولها لطاقة إيجابية عن طريق الأنشطة الجميلة اللي الطلاب عرضوها. معانا كان النهاردة طبعا مجموعة من فقرات الشعر، الغناء، احنا كمان جوه المدرسة في فريق مسرحي، التسامح كمان. يعني انا النهارده كنت بقول في لقائي معاهم ان احنا عايزين نحول العنف للتسامح. العنف هو الشعور بالكراهية، ولكن التسامح هو الشعور بالحب، بالحنان، بالرحمة. فدعوة لكل واحد يعني كان زعلان من حد جواه سلوك عنيف اتجاهه انه يسامحه، لان بجد زي ما انا قلت ان العنف ده طاقة سلبية بتأذينا. مشاعر الكراهية بتأذي الإنسان نفسه قبل ما بيأذي الآخر، إننا نحولها لطاقة إيجابية وهي التسامح والحب والرحمة. فكرنا فكرة الندوة لما وجدنا ان العنف زاد في الفترة دي، حتى في الطلبة تحصل تصرفات غير لائقة وكده. ففكرنا مع مديرة المدرسة والسادة الأخصائيين بالمدرسة، ووجدنا ان احنا لازم نعمل ندوة نوجه فيها الطلاب والطلبة والطالبات بأهمية التسامح والبعد عن العنف والتصرفات السيئة. نعمل ندوات برضو في المدرسة وفي مكتبة المدرسة، يعني بنساعد لو مثلا احنا مدرسة مشتركة فبنات وولاد، ففي بنات بتبقى في حاجات كتير عاوزة تعملها بس ما بتلاقيش حد مثلا تسأله او اي حاجة، فاحنا بنعمل يعني عاملين فريق كده من البنات، اي حد عنده مشكلة او اي حاجة احنا برضو بنحاول نحلها. واحنا برضو المكتب التنفيذي بتاع المدرسة، فاي مشكلة تبع اي بنت او اي حد بيضايقها مثلا او اي نشاط هي عاوزة تقوم بيه، عاوزة تنضم لأي حاجة، احنا برضو بنساعدها ان احنا يعني فريق مع بعضينا. ومثلا في بنات بتبقى يعني مدرسة مشتركة فبتبقى محرجة من اي حاجة، فاحنا لا بنساعدها وبنعمل أنشطة كتير. وبرضو في المكتبة ندوات وحاجات كده توعية للبنات برضو.